الدراري، فينا البنات، فينا العائلة الجميلة ديالي. هاني ça va، اموركم مزيانه؟ كنشكركم بزاف على les likes وعلى كل شيء، راك فاهم عاوتاني بلا ما نعاودوا القصه. ولكن انت ما تفهم، ما تقولش هذا مالو عاوتاني ال show ما بغاش يختفى. انا ما حدك تدير les likes ما نقدر ما نختفاش عليك، حيت مجرد كدير انت like اللي انت ما كتخلصش عليها وانا ما تيخلصونيش عليها، ولكن ديك like تنفهم ان الفيديو ناضي خاصني نعاود واحد اخر. ما كيكونوش les j'aime دليل لان الفيديو عيان، وهذا كيفشلني وتنقول واقيلا ما عجبهمش واقيلا هذه. ولكن دابا فهمت ان الفيديو عجبكم اللي فات، ولهذا انا رجعت لكم مرة اخرى. ولكن شنو اللي خلاني نجي الدراري؟ غبرت عليكم 3 ايام، دابا يومين فيديو يومين فيديو، اليوم 3 ايام، حيت كان عندي واحد الضيف، وهذاك الضيف قضيت معاه نهار كامل ديال البارح. شكون هو الضيف؟ والله ما تخيلوا، اقسم بالله ملي حليت الباب براسي ما تخيلتش انه غيكون هذاك الانسان. واقسم بالله انتم عارفين، وتنعاود لكم عليه القصص، وتنعاود لكم هذه بنت ماشي ولد، بنت. ما تخيلتش انني غنحل الباب وغنلقاها هي جات تشوفني. راه دوك دارك فهمتي، بنادم جاي يزورك، الشميطه جات عندي، اقسم لك بالله ما تيق. حليت الباب شفتها ما فهمت والو خوتنا، فهمتي انا منين ما شفتها سنوات دابا، عرفتي من ايامات ديال ال cinquième، من تما ما شفتيش بنادم. cinquième sixième bac la fac 3 سنين قريت عامين في التكوين، عرفتي وشحال وانا مريح من التكوين، راه بزاف ديال الايام اللي شفتها ما عرفتهاش. بناك عارف نتايا الامارات، وبنادم كبرات، وبنادم فهمتي ولات مراة، انا عاقل عليها كانت طفله شابه، ملي شفتها درت بحال ما. ولكن شنو اللي خلاني فرحان، شنو اللي خلاني فرحان اصاحبي، هو انه تيوقعوا شي حوايج من عند واحد الانسان اللي ما تتخيلهمش اصاحبي. ملي حليت الباب شافتني مسكينه وهي بكات وهي تشدني بحال هكا، بقات تبكي، بقات تقول لي تخلعت عليك ولا نصيفط لك وما تتجاوبش الحمار، تخلعنا عليك، شفت الفيديو ديالك بقيتي فيا كدا، هادي واحد القصة طرات لي البارح راه ما يمكنش. المهم بنادم جاي يشوفك وجاي يهز عرفتي شنو هو مواكب بنادم، فهمتي واش انت توقعتي ان شميطه شي نهار تجي تزور؟ انا براسي انا عشيره ودوزت معاها وما توقعتهاش غتجي تشوفني، والله ما تتوقع انها غتجي تشوفك اصاحبي. وانا فهمني راه كاينين بزاف ديال الناس قراو معايا، راه ماشي هي، بزاف ديال الناس قراو معايا وباقي تيسكنوا هنايا ودراري هادو، وما جاش دق عليا الباب وفين قريت معاك واحد العام مع، رغم انني انا عارف كاع الدراري، والله ما دق عليك شي واحد وقال لك فين كدا هادي كي بقيتي حتى، والله ما كاين. وشوف بنادم منين جات، شوف باش تعرف. ديما كنت كنقول لك انايا راه ماشي مشكل تكون عندك عشيره بنت، عشيره بنت ما عمرها ما غتحملكش، ولا ما عمرها ما علاش كتلقى بنت معاشرة مع ولد عشيره؟ علاش؟ حيت عارفه الولد ما غاديش ما يحملهاش ولا يقلي لها السم ولا يكرهها ولا كذا. ولكن تنحذرك ما تكونش علاقة عاطف بغو هذاك الشيء، ولكن عمرني حذرتك انها تكون فرده ديالك بنت. من غير انا كانوا عندي جوج فرادي، ها وحده دابا جات ومشيطه، الاخرى ما جاتش، ما مسكينه عندها مشكل. المهم عاودت لي دابا نعاود لكم. وكوكاوه عشيرتي، كوكاوه عشيرتي وقفات معايا واحد الوقفة اللي مستحيل ولدي يوقفها معاك، ولا بغى يوقفها معاك هاد الولد خاصو يكونوا فيه شي معايير. وانتم راكم عاودت لكم القصة اللي طلعت لينا مع كوكاوه اللي هي من احسن الاصدقاء اللي دازوا، داكشي اللي دارتو كوكاوه راه الدراري وما يديروش، فهمتي؟ يا باش بنادم تجي عندها وتقول لها ساف عندي مشكل شنو طاري ليا وراه خرجت ليا القضية، وبنادم تشد راسها دير بحالها وتقول لك واش بصح عندك هذا المشكل هذا، وتبقى تشوف وتقول لك شنو غنديرو شنو غنديرو، وتجبد سلسلة ديال الذهب من عنقها. اقسم بالله وما نكذب، اقسم بالله الذي لا رب سواه، ديال الذهب وماشي ديالها، ديال شاريها لها امها بنادمه، وتقول لك راه يدك هاك سير حل المشكل، واش تقول لك غدير هذيك السلسلة، انا نمشي نجيب الروسي، ومشات جابت الروسي ومشات جارينا ومن ذهيبي لذهيبي، وهذا تيعطينا كذا والاخر تيعطينا كذا وهذاك تيعطينا كذا، وصلنا عند واحد الذهيبي عطانا فيها كذا و70 وخدينا كذا و70 وحطاتها ليا كاملة في يديا، ومشينا قضينا داك الغرض وتحل واحد المشكل عرفتي قداش ديال الحبس. وفي الاخر شيطان من هذيك كذا و70 شي 6000 ريال وكا، قالت لنا والله ما ترجع هذيك 6000 بالربي لا رجعات، قالت لنا هنا غتفرى في رابع. من تما ودزنا وكلينا بيها وجينا بيها وكذا، وقالت لي ما كاينش مشكل. وباقي لدابا ديك السلسلة حاولت نرد لها دوك الفلوس، وقالت لي والله ما تردهم اخي مهدي، قالت لي انا ما سلفتكش، قالت لي انت عشيري انا عطيتك ولا عطا والسلف، قالت لي كنت غنسلفك غنسلفها لك، قالت لي ولكن انا ديك الوقيته انت محتاج وانا ما يمكنش لي نسلفك، حيت اللي كيشوفك محتاج وغيسلفك فهو فهمتي. قالت لي انا ما بغيتش، انا قالت لي انا عطيتها لك، وباقي لدابا داك الدين هنايا فوق رقبتي تا هو، زيدوا على الديون ديال الناس اللي داروا زوين واخا قليل. ولكن نرجع معاك للشميطه، فرحاتني واحد السعادة انا ما تخيلتهاش، واقسم بالله ما تخيلتها تجي. دابا انت شميطه تنعاود لك عليها والقصص والستوريات ناس باش ندوزنا وتا كدا وهادي، واش تخيلها تقدر تجي؟ مستحيل اصاحبي. وانا قلت لك دراري وما جاوش، دراري هادو رجال، هادو قور، حاشا واش نقولوا عليهم رجال. واحد راه جاي من يسمع الخبر ان عندي ورم ومرض خايب وكذا وهادي، جاي تيضحك يضربني الكتف، دار لي هاك فين وفريفك اللعيبه. بقيت نشوف تيضحك فرحان فرحان، اشني بنادم تيبان لك من الفرحان. وانا يبقى واش ديك الايام بقيت قادر نشرح لبنادم شنو قلت ليه؟ قلت ليه لا راه مطلعينا اخويا. ملي قلت ليه مطلعينا تصدم بنادم، تكوانسه، ما عجباتوش. هو normal كان خصو يتكوانسه ملي عرفني مريض، ولكن ملي عرفني ما مريضش ضربو الضو، قال واو كيفاش هذا ما مريضش، كيفاش مطلعها، كيفاش كذا، فهمتي؟ بنادم تشوف ليه الحقد في العينين ديالو، الحقد الحقد كيفاش vrai واو واو. ولكن في الاول كان عارفني مريض، جاي تيضحك تيفرنس، سنانو واصلين حتى لهنايا. باش تفهم راه ماشي بكمية من شحال من حولك، فهمني؟ راه ما يدوخوكش هما بزاف والسعادة كاينه، يدوخوك في الحزن. شوف شكون يجي عندك وشوف البنت منين جات اصاحبي بنادم. انا راه ما تنجيهاش، انا راه واحد الشخص دوزت معاه واحد المرحلة ملي كنا صغار انا وهي وبو، باش تعرف بنادم مع وصلات اول واحد سولات عليه شكون هو، اول واحد سولتني عليه هو عشيرنا جوزيف. اول واحد قالت لي جوزيف شنو فين شنو طاري معاه؟ قلت لي انا راه ما بقى ما فهمتي. بنادم مشى في واحد الوقت صافي انقطع كل شيء وداك الشيء التليفون ما عندكش. قالت لي جوزيف كذا وهادي، ملي قالت لي جوزيف فاهم نتوما ما فاهمينش. دابا انا تنهضر معاكم بحال نتوما فاهمين جوزيف شنو طاري ليه وعلاش انا ما تنعاودش عليه جوزيف. المهم اسمعني ريحنا، جات دخلات مسكينه والله الا الدموع بحال ما كدا في عينيها، وتتقول لي تخلعت عليك بزاف وشفت هذاك الفيديو اثرتيني وهادي. شوف مسكينه جايبه معاها، جبدت واحد الفلوس وقالت لي هاك فلوس، فهمتي؟ قلت لها شوف، قالت لي ما تبقاش بعدا تقول لي شميطه في الفيديو، قالت لي ما تبقاش تقول لي شميطه في الفيديو، قالت لي انا نسي، قالت لي بقى تسميني هبه، قالت لي شكون بغى يعرفني؟ لا هو هبه. قلت لها شكون؟ لا صافي غنسميك هو هبه مالك. قالت لي ياك، قلت لها وهبه انا ما ناخذش من عندك فلوس كدا، فهمتيني؟ قالت لي علاش زعما انت ما كبرتيش بيا وبحال احتقرتيني وكذا. قلت لها انا ما محتاجش، انا دابا في الوقيته كنت مريض، انا ما محتاجش. قلت لها انا ما محتاج، انا شوف تيفي بغاو ينصبوا عليا يجيو يديروا معايا appel، قال لك يجمعوا لي الفلوس. قلت لهم ما تجيوش ما تشوهونيش، انا ما باغيش داك الشيء، انا طبيب لقيتو. قلت لها دابا كذلك انت، قلت لها انا ما محتاجش والله ما محتاج. وما قالت لي ما كبرتيش بيا وداك الشيء وكذا، وما بقيتش شاد فيها انا في شدان. قلت لها دابا قلت لها واش انا نشد فلوس افري بابا؟ قالت لي والله ما افري بابا، والله ما افري بابا، والله تكوافوره وكذا وهذيك. قلت لها وي راه نضحك معاه، والله ما عفري بابا اش تخوج كذا. قلت لها راه ماشي، قلت لها واش بغيتي نصب عليك؟ قالت لي انا ما جبت لك والو، ما جبت لك زعما حتى شي حاجة زعما معايا cadeau كذا، خذ من عندي هاد واش 2000 درهم. قلت لها انا قلت لها والله الا خديتها بالرب صافي. بنادم ما تكونش نصاب ومحتال، بنادم جايب لك ميكا صاحبي فيها مع 4000 ولا مع 6000 عامرة دوان وعواصر وسنيكرزات وصاكه صاحبي، وصافي بركة ما تكون محتال. قلت لها والله ما ناخذ من عندك، وحنا ما تنبغيوش نعيشوا على العرق ديال شي ناس، فهمتيني؟ يكفي ان بنادم جا شافك ومهتم لك، وديك الحلة اللي حليتي ليه الباب شافك بكى، دليل على الصفاء ديال النية ديالو. à part هادشي هو راه déjà عاطيك، راه 100 درهمات كانت كتعطيني شميطه انا 4000 اصاحبي. قالت لي ما تبقاش تقول شميطه وهيبة، و 4000 اقسم بالله 4000 ورقة، 4000 ديك الساعة انا مثلا ما عمري شديتها كاع، كانت كتعطيها لي كتقول ياك مهدي سير، عارفه ديك الساعة هي الوضع اللي نتوما كنتوش عارفينه، كنت نعاود لكم ما دابا راه عرفتوا كلشي. كانت كتجي عندك بنادم تتحس بك اصاحبي حق الرب، تقول لي مهدي فين هانيه هاك هاد 200 درهم هادي دور بها بوك هادي، تنبقى نشوف فيها تنقول لها وايبه ما عرفتش شنو نقول لك في هذاك الوقت. فهمتي؟ ما تكونش استغلالي بنادم راه خوك صافي، راه ولا خوك هذاك. علاش؟ حيت راه الظروف اللي تيحس بها هذا ربما خوك ما يقدرش يعيشها معاك، اللي تيحس بها هذاك راه تيحس بك ملي تيجبد 4000 وتيعطيها لك، يعني حاس بك. وفي هذاك الوقت هو براسو محتاج اكثر منك، ديك 4000 جايبها بطريقة غير مشروعه، يبقى تعاير فيا تقول لي والله ما افري ولكن والله تفرحاتني، فرحت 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 ملي جات عندي اقسم بالله ما قدتنيش الفرحة صاحبي. ما سولاتني على جوزيف اللي نتوما براسكم تتسولوا على جوزيف. جوزيف قلت لها جوزيف نمشيو عنده، حيت جوزيف دابا فين هو جوزيف؟ في ال parking. شاد واحد ال parking في ال centre، يعني وسط المدينة ديال تماره، هو ما بقاش يعمر في الحومه، ونظرا لمجموعة ديال الاحداث، وجلست معنا ونعاود لها الظروف اللي نتوما خاصكم تعرفوها. story time مخبله فيها جوزيف، فيها وهيبه، فيها كلشي. المهم جلست معنا كبرنا بها، راك فاهم، راك عارفني انا بنادم اللي تيكبر بيا صافي، تنقدر نبغي نبدا نحيد في حوايجي وتنبغي نعطيهم ليه صافي، ما كنقدرش نستحمل صافي، لا اقوى على ذلك، لا اتحمل شي كلمة تكون كبر من لا اقوى على اتحمل قلبي كذا، كايناش صافي ديباني وبد لا اقوى على ذلك. جلسنا سولات على جوزيف، قلت لها جوزيف، وهي عاقلة عليا مات جوزيف، واللي ما تعرفش فيكم جوزيف يمشي يتفرج في هذه الحلقة هذه. راه جوزيف واحد الطفل، واحد الشاب اللي عشت معاه تا هو ودوز معانا بزاف ديال اللحظات. الحلم ديال جوزيف ما كاينش، ما عندوش حلم، هو مولاك جوزيف الحلم ديالو الصيف يضرب متر ناجور، يتدهن بالعكرو، يبقى تابع العالم، يبقى تابع هادي الدريات، هادي نربي على يدي، هادي نكبرها، نضربو هاد المدرسة، نمشيو لهاديك المدرسة، نجمعو نويمرات. المهم الناس راه كيعرفوا جوزيف، اللي ما تعرفوش يتفرج في ديك الحلقة ويرجع لعندنا لهاد الحلقة هادي. وحتى جوزيف راه اصلا طريقه في طريق البنات، في طريق المشاكل. انا واحد النهار هي تربق عليا، شوف نبعدو من الدريات وكذا، وقلت لي شنو نديرو ملي ما نبقاوش ندويو مع الدريات؟ لي شوف الدريات فيهم المشاكل، ميمات كذا، دبر على شي ميمه مزيانه كذا، غادي تهلا فيك، تبقى تشريك سبرديله كذا، هادي من هنا خاصك الفلوس تعطيهم لك كذا، باش ينفخوا ليا راسي. بعد منهم بقيت توقف على الميمات، ميمات ناضين ما فيهم لا صداع لا والو لا مشاكل لا حتى شي لعبه كذا، هادي عندهم عضيم تيقولوا بي الو، ما تفرع لك راسك، ما تصيفط لك message، ما تقول لك شكون اللي دار لك like، ما كتفهمش في الواتساب، ما كتفهم والو، كتصيفط الفوكالات. قال لي ما تعرف ال faux compte، ما تعرف لا ماشي faux compte كذا. قال لي الحياة معاهم مزيانه، عمر لي راسي، نفخ لي راسي. قال لي نمشي ونتبعوهم ووقف، ها اللي بانت لك درم عليها، والله حتى المهمات انت راه كذا تيبغيو اللحية كذا. اشوف هو ديها مواضيع ديالو، وبقى مقيدني وانا تابعو، تبقى مشينا للطوبيس نديروها ولا وفي هذاك لو تبع لينا شي مرة تنبقاو نديروها، تنبقاو نديرو لها ها ها الحياة تبقى يديرو فينا ها وداك الشيء، وحتى ما عرفتش تا مدرم هذيك الساعة هو مقيدك. هبط من الطو واحد وحده ما بغاش تنسى ليا، قال لي هاي شبعها، كانت كتسلم عند واحد الحانوت بوحده كبيرة بنادمه، وانا ندرم عليها، درمت عليها، هي تشري من الحانوت ظهرت، وانا نبدا تابعها تابع، شنو نقول لها؟ ايه ايه ايش نقول لك؟ ايه بس، وهي تبدا تزرب، وانا نبدا نزرب، وهي تزرب وانا نزرب، هي تزرب وانا نزرب، وهي طوري شوية وتسير في حالك، راه مشوجه، سير في حالك، سير في حالك، وهي شوية مشوجه، نقول لها انا نهضر معاك، انا نهضر معاك، تسير في حالك، تسير في حالك، وانا تابع، والله توصلنا حدا واحد الدار وطلبنا من الشرجم، قال لي ايه مالك؟ وانا نقعد واش ولدها واش خوها واش راجلها، ما عرفتش. طريق جوزيف هي هادي، اللي ما تعرفش جوزيف رجع على ديك الحلقة الدراري. المهم جوزيف شنو طرا عليه دابا، شنو طرا عليه؟ انا علاش ما تنعاودش عليه؟ وما صافي حيت بنادم مشكال الدراري وفهمتي. وهادشي اللي غنقولوا لكم دابا راه بالموافقة ديالو، بعد ما مشينا انا وشميطه ريحنا وهيبة عاوتاني تقول ما تقولش شميطه مش عارف فلوس حلال، مشينا عندو ال centre ريحنا معاه. ملي شافتو تخيلها، ملي شافتو راه نفس الشعور اللي شافتني بيه، وحلت الباب شفت فيها بكات مسكينه، دارت بحال ما كيتعنق وعنقات، وقالت لي مالك، قالت لي مالك، وهو ما عرفهاش حتى هو، وهي باقا جاية بهذيك الشخصية ديال جوزيف القديمة، باغا تهضر مع داك جوزيف، مع ديك الشخصية، ما عرفاتش ديك الشخصية اكلها الزمن والاحداث والمشاكل العائلية والمشاكل النفسية، كيفاش وعلاش. غنفهمك، بما انه هو جوزيف كان مريض بهذا العالم، مريض بالفتيات، مريض، وما كايناش شي وحده بالنسبة لجوزيف ما دايزاش. وواحد الوحدة تنقول لك اصاحبي عندها اعاقه، واقسم بالله تا عندها اعاقه، والله تا لقيتو معاها، يا مالها مسكينه تا هي ظريفة والله تا قلبها بيض وكذا وادي وغليظه سمينه، ما يوقف معها حتى واحد جوزيف ديالو. عندك تحب جوزيف خايب، اقسم بالرب في ديك الوقيته انا عاودت لكم style وكذا والفسوريه تا هو، ومن دوك الناس اللي تيعتنيو بوجههم، عرفتي تيشريو دوك الشي ديال الكريمات للوجه وكذا، بنادم مريض، حلم الصيف تيبلبلها في البحر، حلم ديالو maître nageur، كيكون خدام في شي خدمة وتيكيتيها ملي كيوصل عليه الصيف. علاش؟ ها البنات تما وصفاره ومع شوية مقعد ومعتل صفارة وكذا داير على البنات تما. هذا هو ال plaisir فين تيحصل عليه هو في هاد اللعيبات هادو في البنات. هذا اللي ما كيعرفش جوزيف، اما الاخرين راه كيعرفوه. وبما انه هو قلت لك هذا هو العالم ديالو، واحد النهار ياش في الحومه غطرا واحد ال plan، واحد الوحدين جاو تحولوا سكنوا جداد، جايين من العروبية، جايين من البادية وجايبين معاهم عائلة ديالهم، جايين عندهم بنت صغيرة ودري كبير يكون كبير قدك وقدي، وعندهم بنت صغيرة وام وراجلها، جاو تحولوا هنا سكنوا كراو. وهاد اللعيبات اللي تيجيو بحال ما هكذا هويتات بالنسبة لجوزيف ما كيسكلهمش. كتبان ليه شي هويته جديدة، راك عارف شي وحده تكون جديدة يلاه جات تيكون باقي ما باقي فهمتي، باقا دايخه باقا كدا، كيجي هو هاز عصا ديال الكولف تيضرب الراس ما تيطيحها، فهمتي. تيبان ليها بنادم عوينات مبرقين، بنادم خاسر على راسو سيروم ديال 300 درهم، ماشي بحالك نتايا تتسمع شي واحد تيدير شي حاجة لوجهو كتقول عليه فحيح. جوزيف ما عندوش هذاك الشيء، les crèmes داك الشيء مع اللي بنادم في البشرة تتشوفو تيبان لك وجهو تيضرب بحال دوك الناس ديال اكدال، كدوز كتقول مال هذا وجهو داير بحال موك. لا راه مهلي في وجهو حبيبي، راه انت وجهك محفر، هو راه مهلي فيه، راه كيخسر عليه 500 درهم في الشهر ولا كذا، سيرومات كريمات les كروات العالم كذا. حنا عندنا لا داك الشيء عيب، فهمتيني. جوزيف ما كانش عنده هذا الشيء هذا، حيت هو قلت لك كان تيصاحب مع دريات على برا كينصب عليهم تيعطيوه العاقه كذا، كان عايش بواحد العقلية ماشي ديال هنايا. خوتنا جايين اصلا من العروبية دوك اللي سكنوا جداد، فهمتيني. هما اللي جاو داك العام كانت اصلا خوتنا هادي اللي كنهضر لك عليها دابا مازال صغيرة، اللي جات مع دارهم مازال صغيرة اصلا. في هذاك العام اللي جاو كانت كتقرا السادس، ودارهم ما كانوش كيخليوها تخرج بوحدها، ما مستحيل، ما كان ديما كانت هما غادا بها وملبسينها عباية، حيت البنت تبارك الله واخا في السادس كتبان كبيرة وكتبان غادا تجري هايشه وغاده، وهي باقا كتبان لك كبيرة ولكن باغا تلعب وداك الشيء وكذا. وجوزيف هادو هما الهويتات اللي عنده، تنهضرت لك على l'âge بان راه كبيرة تقريبا للحيط، فهمتي. alors دوك بحال ما هكذا كانت كتبان في الحومه مرة مع باها مرة كذا، نادرا الا طلعت للسطح تنشر. اما في الزنقة وما تديها للمدرسة وكتبقى تسناها حدا المدرسة تتخرج زعما، فهمت. بحال دوك الامهات اللي يديروا فيها عويقين، بحال ديك خوتنا واحد السيدة حتى هي كدي بنتها للمدرسة وكتبقى مريحه ما على بالاش هي بنتها راه كتنقز من الحيط وكتمشي كتعيش la vie، امها مسكينه كتبقى مشوجره تما 8 السوايع حدا المدرسة زعما عند بالها راه مسمار، وبنتها كتنقز عاوتاني من الحيط وكتدخل عاوتاني وكتخرج مع 6، والام زعما عند بالها هاكات الحياة زعما راه حضيناها، سير بنتي ربيها، يا خالتي ربي البنت، البنت ما كتحضاش كتربى، البنت ما كتراقبش، البنت كتربى كيتزرعوا فيها المبادئ، كتفهم الحياة، كنفهموها شنو هو غينصبوا عليها، شنو هو عقلها غيديوه ليها، شنو هو هادي، كنفهموها شكون هما الذكور، شنو هما الرجال، كنعطيوها داكشي اللي خاصها، كنديوها تاكل على برا طاكوس، ما نتسناوش تيجي خونا يديها يوكلها طاكوس وياكلها حتى هي، وفاهميني يا خالتي. وخرجي بنتك شوية، بقاي تدكسي في العاقه وعطيها لولدك يديها للحبس، خديها في بنتك شوية باش ماشي في الاخر ملي تشوفيها خارجه في شي قهوة قولي اويلي اش خاصك، خاصها تخرج تاكل طويكيس وعويصير، راه ما خاصها والو يا خالتي، ما نبقى نغوتو خاصها صافي الخراك وصافي. انا رجع معاك خوتنا قلت لك ما كانت كديها بحال ما كان المدرسة، ايه وكتسناها تما تجي بقوة ما الدريه باقا صغيرة وكبيره وحشة وحشة والسيد المثير وتخاف منه على ديك، وكبيره البنت وكبيره بزاف. اسمع جوزيف اقتنصها، راك عارف ولا تيتبعها جوزيف، وجوزيف عندهم بحال هاد الهويتات تيقول لك ربي على يدي، هذا هو اللي شوف اي واحد تسمعو تيقول لك ربي على يدي، هذا عرفو شي نهار غيوقف قدام الوكيل. انا علاش هنا تنبح حياتي كاملة في هاد السوشيال ميديا؟ شنو تنقول لكم؟ دراري قصير بعد منها، دراري قصير ها شنو غيخرج لك منها، يعني انت علاش غتصاحب معاها؟ باينة علاش. اذا لو وقع داك الشيء غتمشي للحبس سهلة، حيت هذيك شنو تيقول لك الوكيل، هذه بنتي وتيحك لها راسها وكيضرب المطرقة وتنزل على امك 10 سنين، يعني سهلة باينة. الدراري شوية الشخصية شوية ديال هزوا ال niveau، وقف على وحده 40 عام عندها 18 عام باش حتى لا قدر الله وطرا الخطا انتم بجوج راشدين، فما القانون ما غاديش يقول لك كاين ايجاب كاين قبول. اذا ما عندنا ما نديروا، غدا بخاطرها وانت بخاطرك، يعني ما كاينش العنف، اذا ما كاينش العنف اذا ما كاين والو. OK هادشي كله الا قلناه باش ما تمشيش توقف قدام الوكيل. ولكن راه كون شتي هادي كنت نقول لجوزيف، كنت نقول لجوزيف هادي راه الوكيل ما يشوفش فيك، كان تيقول لي انا ما بغيتوش يشوف فيا، انا ما عنده ما يدير بيا الوكيل، والله توصل على داكشي. يعني جوزيف هادشي تنعاود لكم راه بالموافقة ديالو، اقسم بالله. علاش عايشين معانا هنا في هاد العمارات في هاد الفافيلا شي ولاد تبقى يهزوا داك الشيء تيبقى يصيفطوا لبنادم، اي واحد تقول شي story تيصيفطوا ليه، واخا تبدل السمية وكنت كيقولوا ليه ها هو خونا دوا عليك، خونا تيشوف story واخا تبدل انت السمية تيعرف راسو تيطلع معاك تيقول لك بوك، فهمتي. وانا ما عنديش مع هادشي تبقى تخدم بنادم وبلا، فهمتي. جوزيف هو قال لي دوي، قال لي عيش اصاحبي وكذا. رجع معاك للموضوع، جوزيف اقتنصها تيتبعها كذا لعيبات للسطح، تتبان لي في السطح. ما هي دابا قلت لك دابا هي باقا صغيرة في عقلها، من كتطلع تنشر كتبقى طال وداك الشيء وكذا. وجوزيف عنده الجباد، خاص غير شي وحده تطلع يعطي لما العين راق، تيبدا يبوس تيبدا يغمز كذا، يقدر يطلع عليها تمتم، راك عارف اليوم غدا تيدير ليها. واصلا شكون اللي غترفض جوزيف؟ دريري زويون مهلي، ديما مبيربص، ديما ماشط، ديما تيمشيش للمدرسه، يقدر يسلت معاك سيمانه، يبقى معاها تابعها في هذاك السطح، ما عندوش المشكل. قلت لك شنو المشاكل اللي عنده؟ واو بوا في الدار، بوا النهار كله هو خدام، الدار ديما خاوية الكوخ، يعني اي وحده معرضه للخطر مع جوزيف، اي وحده. وبزاف باش يعجبني جوزيف نو كبده شي pièce، شي فسر كان عنده وتفارق معاه، راه خليك من داكشي مستر كبيده وبقى تيبكي علينا في هذيك الدار تما وحاط داك les entourages وبنادم مشات عليه وتيدير ها. مستر كبيده تنحييه، انا تنحييه بزاف، ماشي حيتاش نسى خوتنا ولا واعر ولا تيتريني وكدا وفي بالي وصاب وداك الشيء وكدا وفداك، تنحييه حيت تقدر يصبر مع هذيك مسدودة العينين. عرفتي شنو هي ديك بنادم دايرة ربي مني تيبغي محن شي وحده تيدير لها شي عينين صغار بحال هذيك؟ كيفاش اخويا مستر كبيده صبرتي مع داك الكك؟ كيفاش اخويا قدرتي تعيش معاها؟ هادشي علاش تنحييك، شي ملي صبرتي داك السنوات وداك الايام، هات البوجور ديالك اخويا. هذا هو بزاف اصاحبي بزاف، ديك الفورما هكاك ديال شي بولو معوس ودخل الفريغو وجمد معوس، ما هي ما مفهوماش. ما نعاودوا الى باش قلت لك تيعجبك جوزيف، نو كبده ما كيربيش الكبده، والكبده شواها جوزيف. ولكن هاد خوتنا هادي كانت مع القصة مغايرة بزاف. المهم جوزيف اليوم غدا من تاعدي هي غادا يما للمدرسه، تابعهم هو من اللور، ترى بحال الشاروخان ولد الحرام، ولا بغا في هادشي ديال الحب والتبيع وكذا، راه خاصها الشتا تصب ويديروا شي لعبه يديروا خش خاصو الشتا تصب الشعر وضيف داس، فهمتي؟ ما عرفتش، الله اعلم، عندهم امثال لهذا الشيء. هذا هو اللي بغيت نقول لك. هو تيتبع، هي غادا يما غادي موراها، ما على بالاش، راك فاهم الناس جايين من العروبيه. هاي غادا هي وباها الحانوت، تتبان جوزيف تيبقى تابعها، ها هما في الحانوت مثلا، هي وباها تيشريو شي لعيبة، تيمشي جوزيف تا هو الحانوت، السلام عليكم كدا، تيحط شي لعيبة وتيبقى يشوف فيها قصه، فهمتي؟ داكشي ديالو جوزيف بوحدو اللي تيعرف، اللي يعيشها واحد العالم. الاخرى جاية من العروبية ناوي دكاله ولا ما عرفت شنو هو داكشي، جات لقات دري ولد المدينه، كانت تشوف هي عاود عما سارح ورجلي كاع مغبرين ومحفرين، ولا خرجت تخرج تضرب دويره للموسم تما حدا خو هند وترجع، فهمتي؟ جات ويبان لها داكشي في شكال دري زويوان تيتبعها وتيبغيها وتيتبعها للحانوت وتيتبعها للمدرسة وكذا هكذا، دوالا يجروه من ديك السابعة وختنا دار عام وكذا، وهادي ديما بداو تي شوية ديال الزعومات في السطيح، مرة مرة اختنا تنشر، راك عارفوا دارهم بما انهم طلقوه في الاول، جا بنادم مخلوع للحومه نص الفافيلا، تيسمع الشماكري تيتغاوتو، فهمتي؟ في الاول مخلوع بنادم، شوية بداو تيتفوهوا، تيخليوها تطلع تنشر، تهبط مرة مرة الحانوت، مرة تمشي فيها المدرسة بوحدها، فهمتيني؟ بدات فهمتيني، بدا تيتمطلق او ما يسمى بكيتطلق كيتحم، وهكذا دوالي الايام. علاقته مزيانات داك الشيء كدا هادي، ما عرفناش حنا فين استمرات، حيت حنا ما كناش كنعيشوا معاهم داك الشيء، كل حاجة بوقيته ديالها. المهم في يوم من الايام، ويا ريتو ما طراش هاد يوم من الايام، يا ريتو ما وقعش هاد اليوم هذا، ويا ريت جوزيف ما كانش في هاد اليوم هذا. جوزيف واحد الفترة ولا شي طلع عندها للسطح تيزعم وتيغامر، وراك عارف انت يا بنادم في السطح طالعه تجيب النشير بالليل في العشية كدا هادي، تيطلع بنادم تيبقى حاضي مع عندنا العمارة، الباب ديال السطح كدا، راك فاهم، كتحل السطيح بحال ما وكدا، كتخرج انت في السطح، ولكن تقدر تبقى حاضي، كاين الدروج تما تبقى حاضي بنادم، تقدر تشوفو قبل ما يوصل، يعني الدروج دايرين هاه واحد الطوار، فهمتي؟ يعني بنادم يقدر يبدا جاي من السفليه تضرب عليه، تقدر تكيتي من السطح للسطح بحال ما كاين والو. صافي، وديك البليصه داك البيت ديال السطح تيبقى يعيشوا فيهم الحياه. خوتنا طلع تجيب النشير ولا طلع شي لعيبة كدا، خوتنا اصلا ولات تتصبن every day، كل مرة تعاود تصبن شي حوايج ما مصبنين وما كاع، باش تطلع بالليل تنشرهم ولا بالليل تجيبهم، فهمتيني؟ المهم كدير السبب باش تطلع للسطح، فهمتيني؟ تا تيتلاقاو قلت لك في هذيك الدويره every day، every day ولاو تيخلقوها تما. خوتنا تلقى شي فسيحه كدا، انا غادي ندير هادي فوتوكوبي، ما كاين لا فوتوكوبي لا والو، بنادم راه الفوق، طا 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 طا، انا غادي نمشي نجيب الخضرة كدا، هادي تتجيب الخضره، هي جايبه مثلا مسخرة شي سخيره، وبسخره تيطلعها جوزيف وبسكره باكي، واقسم بالرب تباكيته ديال اتاي، بحال دابا هي مسخرة جايبه اتاي، تيقول لها طلعي للسطح، طلع عنده واحد 5 دقائق ولا 6 دقائق بالزربه وتهبط، راك عارف تما بنادم محروم وكذا وهادي واللعيبات وكذا وهادشي. واحد النهار شنو غيطرى لهم؟ شنو غيطرى لهم؟ انت راك عارف البلاد اللي ما فيهاش الفراده شنو فيها؟ فيها العباده، فيها القوق، فهمتيني؟ شافتهم واحد المراه، وهاد المراة هادي تتسكن في السطح الاخر. وهي جرات معاهم وضربات عليهم انهم تيطلعوا ديما، وفهمات ال plan انهم تيطلعوا، خونا تيبقى يطل في السطح وعاد تيرجع وكذا، وهي تطل من داك السطح. سرحاتهم مزيان. لما تقولها، لما غتقولها لباها، قالتها لبات البنت، مشات عندو نيشان قالت لي راه بنتك اشنو كاينه مع واحد خونا راه في السطح ديما تيكونوا وكذا. خونا مشى شد بنتو نيشان، عطاها قتله ديال العصا ربانية، وداوها قلبوها لقاوها ماشي بنت. هنا ناضت اكبر نقطة سوداء في حياة جوزيف، اقسم بالله كنحلف ليكم. هنا هاد النقطة كانت آخر الحياة ديال داك جوزيف اللي تيبغي البحر، داك جوزيف اللي كان تيلعب الكرة، داك جوزيف اللي كانوا دافعين ليه باه باغي يصيفطوا للبوليس، كان غادي للبوليس، كان تيتسنى شي لعيبات، كان غادي. جوزيف الحياة الوردية، البنات، الحرية، جوزيف اللي تيحماق على كدا، يلا لاعب ماتش جا للدار دقوا عليه البوليس، دقوا عليه البوليس. جوزيف ما فهمش شنو طاري، داوه دعوة، شكون باها حط دعوة تما. جوزيف تخوات ليه الماء على ظهره، ما فهمش، ما تيقش، قال لدابا باقي تيقول يكون صاحبته ما يجي ونهرب، نبقى حياتي كلها recherche وما يشدونيش، ما يديونيش لهاديك البلاصة. داز في المحكمة جوزيف تيبكي في المحكمة، والوكيل شاف البنت اللي داك الساعة كانت عندها 17 فاصلة شي شوية شي ايامات، حكم انه دايزه زعما كاينه الجواجه د البنت هادي بما انها هي كذا، ولكن دارهم ما سمحوش ليه، باه ما سمحش، قال لهم انا ما نسمحش ليه، بغا يتزوج بها بغاتو الله يعطيهم كذا، ولكن انا ما نسمحش ليه، ما نسمحش ليه. خوتنا جايبينها من البادية، وانتيا اصلا خوتنا ما عرفت غارقة تما، ما عرفت شحال وهي تتقرا تما، وما عرفتش داك الشيء بنادم مدخلينها على 9 سنين للمدرسة ولا ما عرفت شنو هو داك الشيء، وجاية قداش وما عرفت شنو، صافي اش غدير بيها عمي قارية هنا وصلت للتاسعه ولا ما عرفت باراك عليها عندها 17 مكره ولا ما عرفت شحال من عام ولات قداش تتبان، السيد باغي يتزوج بيها، ستر الوضعية جات عندك هذيك قالت لك راه قول لها كفو عليك سيري ديها فمك انا باغي نتزوج، وجي وجوج السيد بالسيده مادام هو باغي يتزوج وتيبكي، علاش تضيع ليه حياته؟ ما سمحش ليها، حبس، قال لهم لا ما نسمحش ليه وناخذ حقي. تحكمات ليه بعامين، ضرب عليه القاضي مطلقه عامين باش مشى. واش فهمتي يا اللي تيتبع القاصرات ولا ما فهمتينيش؟ وانا الشيطان اللي فتي 18 عام، جوزيف كانت هذيك العامين اللي ضرب نقطة فاصلة في الحياة ديالو. علاش؟ حيت اللي كيمشي لهذيك البلاصة عنده احتمالين لا ثالث لهما، يا اما يدخل تما ويدير راسو ما شاف والو ويخرج وينسى، يا اما يدخل تما ويخرج مسخ بهذاك الافكار، مسخ. حيت انت تدخل تما تريح مع بنادم، بنادم تيصرف، بنادم تيقجم، بنادم كذا، وتتخرج على برا وتيسحب لك الناس تتصرف برا، تيسحب لك الناس تتكذا برا. لا، الناس عندها واحد النية خالصة برا، داكشي اللي عشتي لهيه نسى لهيه. اما برا الناس لا، ماشي بحالك، ما تصرف مع حتى واحد، نسى داكشي في الحبس اصاحبي. الناس هنا راه كتقول، راه كتهضر، راه انت اللي عقلك تيحسب وتيكاليكيري في السما. علاش؟ حيت انت مريض، ما مرضتي، ما تمرضش. لا مشيتي تما وكتاب لك ما تمرضش، خرج نقي، خرج نقي ونسى، واللي سولك قول لي عمري شفت هذيك البلاصة، ما تخرجش تبقى فهمتي. ولا هذا ماشي موضوع، دابا نرجعوا للموضوع. دابا راه هادشي خاصنا نحلوا فيه تا هو نقاش ديال دوك الكذابه وداك والكريه اللي تيبقى يكذب ودوك الاخرين، او مشينا عند حيبه ورشينا حيجيم وتش تش تش وكذا وخرجنا كبارات، تيبقاو يكذبوا وتيموهوا القاصرين مساكن باش يمشيو للحبس وفي الاخر يندموا. واش عرفتي شنو هو الحبس؟ راه تيبقاو يكذبوا عليكم هادوك، وراه رايبي ديال امك تسرقوا البنادم، الله امك لا سرقتيه، حتى تقول لك ليموجي ورايبي تسرق، يجي بنادم الا ما قالوش شكون اللي سرقو، عارف شنو غيطرا؟ داك البيت ديال امك كله غيطير. عارف شنو غيطير؟ 8 البلايص، بنادم باياصات وديالو محرر بلاصة، راك عارف ما يمكنش شي واحد يجي ياخذ بلاصة هي ما قالش شكون اللي سرق غيطير البيت، وراك عارف بنادم عنده بلاصة وغيتلاح لواحد البلاصة اخرى غيمشي ليها ما فيهاش بلاصة، غيولي المليون حتى هو في الارض، كيقول لي ما هو الضريبي هذا ديال مو الله تيشحطك بالله، انت تقول انت رشينا هذا جينا هذا وكذا، تتخيل امك تتشوف 10 دقائق راه نقلب مو هادشي. ما بقاوش تكذبوا على الدراري، بنادم تيخرج غليظة بالسكريات بالبيموات تيخرج منفوخ، وانت تقول لي رشينا هذا. شحال صاحبي نكمل لك. خونا قلت لك لا دخلت لديك البلاصة نسى، هذا هو اللي طرا لجوزيف انه دخل لديك البلاصة وعقلو بنادم مولف الدريات، مولف البحر، مولف هادي، مولف مليا، وتيهضر مع خوتنا ابيلات تما وتيقول لها شنو بغاو عندي داركم، خرجوا عليا وانا باغي نتزوج بيك، وانا علاش هادشي تطرا ليا وندمت انايا وكذا كذا، ندم على النهار اللي عرف فيه هذيك. الو خرج ضرب هذيك العامين، خرج تزوج بها، خرج تزوج بها direct مباشرة. ملي تزوج بيها خوتنا بغاو ينعلوا الشيطان، فهمتيني؟ هما داروا واحد الليلة ديالها، فهمتي؟ داروا واحد ليلة زعما ديالهم، سميوها خطوبه، داروها في السطح ديالهم وداك الشيء وكذا. زعما صافي، باها وامها وشي خواله جايين عند جوزيف للدار تيدقوا عليه، زعما صافي، فهمتي؟ نعل الشيطان واجي وكذا وهادي وحيد نسى المرض وكذا وهادي. ولكن جوزيف قال ليهم، خرج وقال لهم: اخر مرة شي واحد فيكم يبقى يجي عندي. قال لهم: اخر مرة شي واحد يدق هاد الباب. قال لهم: اخر مره، سيروا نشطوا باش بغيت ديروا. قال لهم: صيفطوا لي مرتي. اخر مرة قال لهم يدق شي واحد هنايا نصيفطوا للحبس، اخر مره. خوتنا فهموا انه كاين واحد الخلل ما غيتصلحش، مشاو في حالهم، دوزو داك النهار. جا صافي، جات خوتنا وداك الشيء، وتخيل ان خوها الكبير مات، خوها الكبير مات، وجوزيف ما معزاهمش وما مشاش لعندهم بقوة ما حقد عليهم وضيعوا ليه الحياة ديالو. تخيل هذيك حسن السيرة اللي كان تيحلم بها هو ديما باش يخدم maître nageur، بما ان maître nageur كتخدم بحسن السيرة تابع لل pompiers، راك فاهم، تحرم منا حسن السيره. زعما حنا ما عرفتش نديرو بها، زعما ما عرفتش فين الخدمه، ها موجوده. تا جوزيف خويا راه قلت ليه بحال هكا، قلت ليه: خويا جوزيف، انت اش غدير حسن السيره؟ اشنو غنديرو بها حنا دابا؟ غادي للبوليس؟ عندك ما دير بما انت خدام sécurité تما، gardien ماشي sécurité، ربما تتشقى احسن من sécurité كاع. sécurité وراه مدمر، تيصور 3 ريالات. اصاحبي انت راه بخير. عييت ما نهضر معاه ولكن والو. المهم قلت لك خوتنا، ما خوهم ما خوه مات، ما مشاش عندهم. خونا بقى حاقد، خونا ما عرفت شنو هو بهذيك التدميره اللي دمروه. تخيل انه تزادوا عنده بنت، والبنت عندها صاحبي ما عرفت شحال، جاو عاوتاني عندهم وما خلاهمش يدخلوا. قال لهم: تكبر البنت وتقدر تخرج ما ودي عليكم تشوفوها نتوما، والله لا دخلتوا. وتخيل باها كان طريح الفراش الموت وما مشاش عنده، ما بقاش كيهضر معاهم. صافي، من هذيك الضربة انضرب عليهم، دار لهم كروه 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 بحال ما هكا. تخيلها كمية الحقد اللي ولات عنده لداخل وكمية الغل اللي تحولات من عندهم هما، اللي ما لقاش فين يفرغها، ولا تيدور لهاديك اللي معاه، واحد جوج تيعطيها، تيصيفط واحد جوج تيعطيها. ولكن لا، جوزيف ماشي بحال ما دار، هذاك الشيء ما خصوش يكون، حيت هما داك الشيء اللي باغين باش يبقاو يقولوا لها: اش كاين؟ قلناها لك، قلنا لك راه غيدير لك. كان خصك انت تفرعهم، انت خاصك تدقدقهم ديما، تهلا فيها وكذا باش تحنشهم، باش تمرقهم. ولكن جوزيف ما بقاش عنده هاد العقل هذا اللي تيدوي. جوزيف صاحبي اللي كان خاف على الجلدة ناضت فيها حبوبه قاس يدو، جوزيف اللي ما عرفت شنو كان بال pièce ولا باغي يتقرقب وينسى الوضع صاحبي. جوزيف ما بقاش joint تيشعلو ب joint، ما بقاش كيستعمل briquet صاحبي، ولا joint مفتوح، joint في فمو، كيبغي يطفى هذا كيشعل هذا. علاش؟ ما فهمتش علاش، ما فهمتش انا شنو الوضع اللي وصل ليه بنادم. وهادشي كله بسبب اش؟ بسبب واحد قاصر شميطه. عاوتاني ما تقولش لي شميطه، قول لي وهيبه. بقات تما، ما عاودت ليها ال plan ومشينا شافتو داك الشيء وكذا وشافت. شوف اصاحبي، قلت لك قلبها كبير اصاحبي، عطاتو هذيك الفلوس اللي ما بغيتش نحلفش عليها انا، قلت له والله ما ناخذها، جبداتها وقطعتها ليه. وما عرفتش اصاحبي ديك البنت وديك بنت الناس كيفاش، وهذا الشيء كله. الدراري راه باقيين بزاف ديال الحوايج نعاودهم على جوزيف، باقيين بزاف، ولكن ما يمكنش نفوتوا الدراري 30 دقيقة وانا شرحت لك. بعدوا الدراري من القاصر، بعدوا من القاصر الدراري، وسيروا ديروا شي حاجة في حياتكم. الله يسهل عليكم اخوتي.